يا جدعان كبسوا يا جدعان. يا جدعان ده احنا 220 في البث اهو، كنا 400 طينه ايه. هو انت كنت مدخل كام ربطه جواه؟ داخل كام بن؟ المفروض 4. هات يا صبري. ايه؟ هات فنجان البن اللي جوه كده. دي صغيره، دي رفيعه خالص. ثانية واحدة. نفسي دي بعد الفينش. لا ابو سمير بقى طلع عندك الميزان بعدد الشغل اللي عندك. يلا بينا يا عم. مش عارف لما تيجي تبطلوا الشغل ما تنفعش تعملوا كده ليه؟ ايه بس؟ كده يا عم. انا بقول ايه؟ سيبك منه. يا ماريا. نضرب عسل يطلع لونه ايه؟ مش هيطلع حاجه. ازاي؟ هيطلع مبجع وبايظ. وبرجع بايظ. مش انت شفت المج البامب اللي هناك؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ايه؟ المج اللي طالع لونه ابيض ده. ما هو الكولينه دي هو ناشف خالص. لا التاني. اللي هو طلع هو انضرب كولينه؟ البيج ده؟ انضرب ايوه اللي ما هو مش حلو. انا بتكلم ان مش حلو ليه؟ لا لان هو مفكفك والبوع عليه زي تكون تقيله حاجه زي كده. لا هو الكولينه اللي مش هتخليه يطيب. مش هتخليه يطيب؟ الكولينه مش هتطيبه. امال ايه الكولينه بتتحط عليه اصلا؟ بتتحط على الالوان عشان تعمل ايه؟ عشان ما تطيبش وتفرد. الكولينه دي بتفرد بس، تفرد اللون، بتفرد الفرشه. اه